في ليلة بيضاء لا مثيل لها، احتفل الشعب الجزائري بفوز المنتخب الوطني وتأهله للدور الثاني من مونديال السامبا. لكن المثير الذي شد الانتباه وحرك المشاعر هتاف الشباب الجزائري لفلسطين الشهداء. هذا الحب القديم والمترسخ في القلب الجزائري لدى الأطفال والشباب والرجال والنساء على السواء ليس بالشيء الغريب، إذ وفي أي مناسبة تكون فلسطين حاضرة بين الجزائريين وبطريقتهم الخاصة والحماسية. لهذا حضرت القضية الفلسطينية بقوة في الاحتفالات الكروية، حيث رفع العلم الفلسطيني بين الجماهير حتى في البرازيل جنبا إلى جنب مع راية بلاد الشهداء. الشعور نفسه متبادل من جانب الفلسطينيين، فمكانة الجزائر لديهم أشعلت حرارة التأييد وجعلتهم في حالة استنفار لمتابعة المباريات والاحتفال الصادق واللا إرادي مع كل هدف أنجزه محاربو الصحراء منذ تأهلهم للمونديال. معك يا الخضراء، ديري حالة، 1-2-3 في فلجيري، جزائر فرحتنا، في فلجيري فرحة العرب كامل، 1-2-3 في فلجيري. نبوس أقدامكم يا محاربي الصحراء، أنتوا لها يا جزائريون، 1-2-3 في فلجيري. أهل غزة هم أيضا احتفلوا مع إخوانهم في الجزائر وشاركوهم فرحتهم بتأهل المنتخب الوطني للدور الثاني. الغزويون وعموم الفلسطينيين خرجوا في مظاهر بهيجة واحتفالات جابت شوارعهم رافعين العلم الجزائري وشعار النصر الوطنية 1-2-3 فيفا لالجيري، وتزينت مدنهم بالأعلام الجزائرية رغم القصف والحصار. هي قصة حب أزلية جمعت شعبين وحدهما الانتماء القومي والمصير الواحد في التوق لأشواق الحرية مع تجربة الاستعمار، فكان شعبا واحدا في بلدين فصلتهما الجغرافيا وجمعتهما المشاعر والأحاسيس. هنا من أرض الرباط، من أرض غزة، نحيي الشعب الجزائري، مبروك الفوز، مبروك الفوز له مع المنتخب الروسي. المقابلة انتهت، وهذا هو الدليل، هذا هو دليل محاربين الصحراء، النصر للجزائر، النصر للجزائر.